السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مونتيفيديو عاصمة الأوروغواي. اليوم جو عندنا مشمش مطنطن. سيمانة دابا تقريبا في رمضان، دابا تقريبا le septième jour، هذا هو اليوم السابع في رمضان. عندنا الحرارة الحمد لله على كل حال. دابا انا هوت هنايا البحر، يوميا كتبقى شي ساعة ساعتين كنهو نضرب واحد footing، اللهم بارك، تقريبا واحد 40 minutes aller-retour، وكنرجع كنطلع بحالاتي نفطر. هاد البلاصة هادي ديال الفوتينغات كنضرب مال ليت هو المهم الرياضة مزيانه، sport مزيانه، ورمضان عندنا في الصيف. ايوا الفجر راه مع 5 والمغرب حتى لديك 7:30، يعني كاينه واحد 15 jours، واحد 15 ساعة، والحمد لله ما كنحسوا به ما والو. سولوني شي واحد قال لي واش كاين الجامع؟ كاين الجامع التراويح الحمد لله. سولني ثاني واحد الجزائري قال لي اخويا الاقامة ساهله. الاقامة ساهله ديال الاوروغواي بزاف، تقريبا ساهله، غير كتجي passeport، مسائل، visa touriste كتقلبها سياحة، visa touriste كتقلبها اقامه عمل. سولوني ثاني شي دراري شي اسئلة، قالوا لي عطينا، بغينا نشوفوا الايجابيات ديال الاوروغواي والسلبيات. Bon، بالنسبة للايجابيات هنايا في الاوروغواي كنظن اكثر من السلبيات. الا درنا واحد la balance، واحد الميزان comparaison ما بين الايجابيات والسلبيات، غنبدا بالسلبيات. السلبيات هي اول حاجة بالفيزا، للاسف ضروري خاصك الفيزا، الفيزا شوية صعيبة. الحاجة الثانية، الاوروغواي كتسمى امريكا اللاتينية، علاش؟ لانها معيشة غالية نسبيا رغم انها ال salaire طالع. مثلا يقولوا لي ال parisien عندنا غالي بزاف، هذه هي الحاجة اللي غالية تقريبا، كيواصل 20 درهم، كناخذ جوج ب40 درهم. كاين في المخبزات البناديريات كتجيبو ب15 درهم. هنايا l'essence كيدير واحد 20 درهم الا كان عندك موطور طوموبيل، ولكن راه ال salaire طالع. غنقولها في الايجابيات هادي. الحاجة السلبية هو انها بعيدة عن المغرب. هنايا دابا راه تقريبا واحد هذا المحيط، هذا راه المحيط الاطلسي، تقريبا كنتم غادي راجعين للمغرب 12 ساعة ديال الطيارة، donc la distance وكاين شوية الغلا. صافي. بالنسبة للايجابيات لا تعد ولا تحصى، دولة زوينة، أأمن دولة في أمريكا اللاتينية، وربما أأمن من دول عربية وحتى دول أوروبية. هنا كاين الأمن، لأن غير 12، غير واحد 3 المليون ونص، 3 المليون ونص ديال السكان. هنايا العاصمة مونتيفيديو 1.5 مليون. إذا ماشي بحال كازا ولا القاهرة أو بوينوس ايرس فين كنت، حيت كل ما كان السكان بزاف كل ما مشكلة. بالنسبة لهنايا بعض الايجابيات ثاني، ال salaire طالع هنايا، غير ال sécurité كيربح مليون. وكاين شي مكاريب ما كيقولوش هاد الهضرة، حنايا كنقولوا الواقع. غير هو الاونة الاخيرة فرص العمل قلالت شوية. علاش؟ راه جا البشر بزاف، كلشي الله يسهل عليه، جاو من كوبا، كلشي هبط الاوروغواي من كوبا من فنزويلا، الله يسهل على الجميع. وهذيك les opportunités ديال الفرص العمل شوية قلات. ايوا الواقع هو هذا، كتبغي شوية الصبر ملي كتاخذ الاقامة. هنايا كاين المساعدات، هنايا اللي جا à zéro راه ممكن يمشي للملاجئ. هنايا الاوروغوايانيين بروسهم ما عمرهم يموتوا بالجوع. هنايا. ممكن عندك كاين les comedor بحال ديك الشكل ديال اسبانيا واوروبا، ال comedor بنادم كيفطر كيتغدى كيتعشى. المهم الثمن طالع، واخا المعيشة غاليه. انا كيشد واحد 1,035,000 ريال، الصراحة كتقدني وكتشيط الصراحه، اللهم بارك. لا عرفتي كيفاش تشري، كيفاش كذا. راه درت اسواق، كذبت انا الناس يقول لك الغلا، راه كاين اسواق. يلا جا واحد الدري مغربي مشى تسوق هاد المرة قال لي اخويا شفت هذاك الفيديو ديال السوق الاسبوعي، لقى الخضرة ب 12 درهم 13 درهم، وشرا شي مقلات وشرا بزاف اللعيبات. اذا كتمشي الاسواق اسبوعيه، كاين تيقول لي Feria de Tristán، سميتو Feria de Tristán. Donc هادو هما يعني الايجابيات بزاف. انا بلاد انايا الصراحة انا وليت عجباني بزاف هاد الاوروغواي، ال calme الهنا الامن. كنت في الارجنتين ما عجبتنيش الارجنتين. ثاني سولني واحد الدري ما عرفتش من الجزائر، قال لي خويا الارجنتين واش زوينة نمشي ليها؟ خويا الارجنتين حاليا خايبه، كانت زوينة الارجنتين بواحد l'époque ايامات 2017 18 19 20. انا عبدو ربي كنت في الارجنتين في l'époque ديالها كانت زوينه، كانت المعيشة رخيصة، وكان هذاك ال plan ديال ال passeport ديالها، ال passeport ديالها ساهل، خدينا ال passeport في عامين و4 شهور، عندنا كيدخل اوروبا الانجليز كامل. ايوا دابا ولات العنصرية ولاو قوانين جداد. ايوا هادو هما المسائل، اجوبه على الاسئلة تقريبا. هاد القناة راه حلبتكم بجميع الاوروغواي. ايوا دابا حنا رمضان، بقات دابا غير واحد نص ساعة المكانه، غنطلع نفطر. هنا الشباكيه ما كايناش، الحريره ما كايناش، كنفتقدوا الاجواء ديال البلاد المغرب. كنت غنمشي في هذا رمضان ولكن malheureusement كدا وليدات كيقراو المسائل، نخلي حتى الصيف ان شاء الله باذن الله، ونمشيو نشوفوا المغرب ديالنا، البلاد الزوينه. كنقطعوا هذا المحيط، هذا راه المحيط الاطلسي على بعد تقريبا واحد 10,000 كيلومتر. ولكن ملي كاين الطيارات صافي نفطر هنايا نتغدى في المغرب، تغديت هنا غنتعشى في المغرب باذن الله. حاليا دابا عصر السرعه، الطيارات كينقلوا البشر من جميع القارات، 10 السوايع. ايوا الاجواء هنايا ديال رمضان، قال لي واحد الدري كيفاش الاجواء هنا؟ الاجواء زوينة الحمد لله، تنصليو الصلاة في الوقت ومع العمل والخدمه، وكاين التراويح بطبيعة الحال، كاين عندنا المسجد راك درت العنوان ديالو. التراويح، غير الحرارة عندنا بزاف، كيفكرني في l'époque ديال المغرب في هذيك 2011 12 13 14، في هذيك la période ملي كان كيجي رمضان فيه الصيف. دابا انا تنعقل هذاك الشيء، انا راه عندي 33 ans، كنعقل على رمضان كان كيجي في الصيف المغرب، يعني واعرة القضيه. وماشي مشكل، دابا الحمد لله اعتدينا على رمضان، غير النهار الاول داز واعر، دابا صافي عادي جدا رغم الحرارة عندنا واحد 30 درجه. هنايا بحال الشباكيه والحريره وداك الشيء قليله، ماشي بحال l'Europe. انا ملي كنت في بيلباو اسبانيول 2011 و 12 و 13، كان في واحد الحي فرانسيسكو، سان فرانسيسكو، كان الشباكيه والحريره. هنا ما كاينش هذاك الشيء، ولكن الحمد لله كاين ال calme، كاين الامن، كاين كل شيء لهنا، الحمد لله الرحمن الرحيم. فيديو قادم ان شاء الله من هنا مونتي فيديو عاصمة الاوروغواي.